عسلامة، إن شاء الله يا ربي تكونوا كلكم بخير وأنتم تشوفوا هذا الفيديو. اليوم البنات رجعت لكم فيديو جديدة. bon، المرة هذه مانيش باش نطول عليكم برشا، المرة هذه الفيديو باش يكون خفيف نظيف، مش كيما العادة. Bon، حبيت juste نشارك معاكم مشترياتي الأخيرة. المرة هذه من مغازة اسمها مغازة قمر، ما نعرفش لو كان تعرفوها وإلا لا. بصراحة تعرفت عليها صدفة، نتفرج مرة على الفيسبوك فقابلتني ال page متاعهم، تفرجت على les produits اللي عندهم، بصراحة عجبوني على الاخر والاسوام حسيتها اسوام معقولة في متناول الناس الكل. المغازة موجودة في صفاقس، وبحكم تجيني برشا مشيات لصفاقس ما طلبتش منهم معناها directement من ال page. استنيت حتى جاتني أول فرصة وتعديت لهم واخذيت منهم المنتجات هذه اللي باش نشاركها معاكم توا. Donc خلونا نشوفوا مع بعضنا شنو اللي عجبني من مغازة وشريته. اول حاجه خليني نبعد ال sac باش نجم نوريكم les produits. اول حاجه خذيتها هي l'arrosoir هذايا الصغيرون التحفون باللون l'orangé. بصراحه عجبني على الاخر على خاطره صغيرون و deux en un، فيها لهني كيف ما تشوفوا الرشراش هذه متاع الماء وفيها هذه البخاخه، voilà، معناها ترشي بها النباتات، وهذه لو كان تحبي ترشي على الاوراق ولا تنظفي الاوراق، voilà. شريتها bien sûr خاطر عندي نباتات حطيتهم في الدروج وفي السطح، voilà، و l'arrosoir نتاعي كبير برشا، هذاك علاش هذايا عجبني صغيرون. واكثر حاجه عجبتني ان deux en un. هذايا البنات ب6500. ثاني حاجة طلبتها هي هذه العلاقة هذه، هي باللون الأبيض، ما نعرفش لو كان واضحة ليكم وإلا لا. هذه علاقة عادية، voilà، اللي هي تلصق من تالي بال scotch adhésif، voilà، باش ما تهلكوش الحيط نتاعكم ولا ال faïence ولا هذايا. ما نعرفش بصراحة علاش خذيتهم، اما ديما وين نشوف منهم لازم اني نشري منهم، على خاطر ولا بد ان الواحد باش يجي نهار ويستحقهم. ديما نحب نشري منهم و voilà، نجم نحطها في الكوجينه، تحطي فيه المنديله نتاعك في الحمام، البشكير، اي حاجه، voilà، les sacs، اي حاجه تنجموا تعلقوا فيها، voilà. هذايا بدينار و500. وخذيت ايضا l'appareil الصغيرونه هذه كما تشوفوا فيها. هذه البنات هي فرامة ثوم. ديما عندي مشكلة مع فرامات الثوم، ديما نلوج كان على فرامات الثوم وانواع الالات نتاع فرم الثوم، ما نعرفش، ديما المشكلة عندي هي في الثوم. الحصيل وعجبتني هذه صغيرونه، شوفوا البنات محلاه تهبل بال vert pistache. والطريقه نتاعها هو تحطي حبات الثوم في l'assiette هذايا، في البلايص هذيا، وتهبطي عليها الغطاء، الثوم المفروم يهبط لك الكل في ال bol هذايا transparent. صراحه تحسوا اللي هي فكرة عمليه وتحسوا اللي هي سهله على الاخر، اما بطبيعه ما نعطي رايي فيه الا من بعد ما نجربه. وفيها زوز فرامات تحبوا تفرموا بالطول والا مربعات جويده. بصراحة الفكرة عجبتني على الآخر، والحاجة اللي عجبتني إنه ال matière متاعها معناها تحسوا اللي هي حاجة ثقيلة، حاجة متينة، ماهيش خفيفة كي تتكسر فيسع و souple، voilà. نجربها كيف كيف ونعطيكم رأيي فيها. وهذه خذيتها ب presse-ail، هذه كان سعرها 10,500، voilà. ان شاء الله يا ربي تطلع efficace ونعطيكم un avis positif عليها ان شاء الله، عندي فيها امل كبير. وايضا اخذت من عندهم ال balai هذه الصغيرونه. بصراحه عجبتني الفكره نتاعها وعجبتني انها صغيرونه والشعرات نتاعها جويدات على الاخر، يدخلوا في البلايص هذيك الصغيرونه الجويده اللي ما تنجموش توصلوا لهم. Surtout بصراحه باش نجربها في تنظيف ال persiennes، عرفتوا البلايص الصغيره نتاع ال persiennes. خذيتها في اللون الازرق الفاتح، بصراحه عجبتني ومتاكده اني باش نستعملها برشا وباش نستحقها برشا. وخذيت ايضا هذه ال porte-bijoux والا porte-accessoires والا كيف ما تحبوا تسموها. voilà، كيف ما تشوفوا هي باللون الاسود، وهذه البنات اللي اكيد راكم عرفتوها، اللي تحطوا فيها les bracelets نتاعكم. voilà، يكونوا منظمين فيها وديكور يكون مزيان في ال coiffeuse. voilà، هذه خذيتها استني نشوف. اي voilà، ال porte-bracelets خذيتها ب10,900. voilà، هذايا ب10,900. باهي، نتعدو لل article اللي بعده. خذيت ايضا، voilà، خذيت الكسرونه هذه ولا ما نعرفش، ال boîte de rangement هذه نتاع الماكله. عجبتني انها هي transparente. هذه البنات en plastique، تحطوا فيها voilà الاكل، تخبوا فيها الحلو، الماكله، اي حاجه. مؤخرا وليت نحب برشا اي حاجة نشريها نحبها تكون transparente باش نشوف شنو اللي في وسطها. Voilà، كيف ما تشوفوا الغطاء نتاعها متين، يسكر بالباهي، وكيف كيف زاده ال qualité نتاعها بصراحة كي ال qualité de bonne qualité، ال qualité معناها الخشينه المتينه. هذه البنات خذيتها ب4500. Voilà، مزيانه على الاخر ومتحمسه على الاخر باش اني نجربها. هذه زاده لو كان عجبتني حبيت ناخذ منها بصراحة برشا، ولكن حبيت اني نجربها قبل. Donc هذه باش نجربها، لو كان عجبتني باش نزيد نرجع ناخذ منها. Voilà، وايضا شنو خذيت اخر؟ والبنات خذيت هذه تلصق في الحيط وتحطي فيها ال balai والا ال raclette والا. Voilà، نحلها نوريها لكم. Voilà، معاها هذايا كيف كيف ال scotch adhésif. تعجبني برشا الفازات هذه اللي هي من غير ما تهلك الحيط نتاعك. Voilà، كيف ما تشوفوا هذه تلصق في الحيط في ال salle de bain والا البرة والا وين ما تحبي تحطي ال balai ولا ال raclette. و voilà، وتدخل بالطريقة هذه. لو كان نجمت اني نصورها لكم تو نصورها لكم باش تشوفوا فكرتها. هذه خذيتها هذه ب1.500. Voilà، باهي، وكيف كيف خذيت زاده، ما تضحكوش عليا بربي، اما ديما نحب ال trucs هذول. هذه البنات خذيتها كيف كيف حتى هي تلصق بال scotch adhésif. هذه اللي انك باش تعلقي اي حاجة باش تحبي تعلقها في الحيط من غير ما تنقب الحيط نتاعك. Voilà، تلصق هذه، وهذه تلصق في اي حاجه، في كوادرو، في اي حاجه تحب تلصقها، معناها تعلقها في الحيط. تركب القطعة هذه في الحاجة اللي باش تعلقها في الحيط، وهذه تعلقها في الحيط. Voilà، وتحطها بالطريقة هذه تشد تلصق فيها من غير ما تنقب الحيط نتاعك وتهلكه. تو نخلي لكم صورة ليها في الشاشة باش تفهموا فكرتها، على خاطر هي transparente وماهيش واضحة برشا. Voilà، هذه خذيتها non، هذه ب2500، هذه ب2500. به، شنو اخر؟ به، خذيت ايضا، خذيت كمية كبيرة من الحاجات اللي تلصق بال scotch adhésif. خذيت العلاقة هذه نتاع مطبخ، خذيتها للمطبخ، كيف كيف حتى هي تلصق بال scotch adhésif. Voilà، فهمتوا البنات الفكرة نتاعها. خلينا نخليها باش نوريها لكم. Voilà، هذايا كيف كيف هذه باش يلصق في السقف والا على جنب في الحيط، وتحط فيها ال louche وال matériel نتاع الكوجينه نتاعك. و voilà، هي تعمل rotation، معناها تدور. Voilà، حسيتها اللي هي pratique بصراحه. حبيت ناخذ منها في اللون الابيض ولكن ما كانش متوفر، تقريبا خلطت مخر كان موجود، لقيت منها فقط في اللون الاكحل. ولكن بما اني تحمست اني باش ناخذها بصراحة وحبيت ناخذها، حتى في اللكحه طلبتها، مع انه الكوجينه ال couleur نتاعها اكثر يناسبها الابيض، mais bon ماهيش مشكله. donc حتى في اللكحل خذيتها. هذه البنات هذه ب6500، voilà. وخذيت ايضا، خلينا نشوف هذه البنات، هذه جدا متحمسة اني باش نجربها ان شاء الله. نخرجها، voilà. هذه البنات هي تحطوا فيها، عرفتوا، les produits والنشافه والحكايات هذيك نتاع الكوجينه الكل. هذه تتحط في l'évier، voilà. زادت معناها تتحكموا في الكبر نتاعها، معناها باش تجي قد قد هي و l'évier نتاعكم، voilà. تتحط بالطريقة هذه اللي هنا، تحطوا les produits de ménage نتاعكم، النشافه، ال produit vaisselle، الحكايات اللي تستعملوها في الكوجينه. والحاجة الباهيه انه من هنا مثقوب، معناها كان فما اي ماء والا اي حاجه، donc تهبط كلها في l'évier، ما تهلك لكمش l'espace نتاعكم. ومعاها العودان هذه، استنوا عاد كان نتفكر كيفاش كانوا يركبوا. استنوني، يا ربي ان شاء الله نتذكر. الحصيلو فيها، يا ربي نسيتها. Voilà، فيها هذه تركب هيك وفيها، voilà، بالطريقه هذه كيما تشوفوا تركب في l'évier نتاعكم، وتنشروا لهنا هذيك ال spontex نتاعكم والا المنديله مبلوله ولا حاجه، وهني تحطوا ال produit نتاع الكوجينه. بصراحة عجبتني على الاخر، والحاجة اللي عجبتني فيها انها معناها تجي على اي كبر نتاع évier، voilà. donc ان شاء الله يا ربي ان شاء الله تجيني معناها كيف ما متخيلتها. تو نحط لكم صورة عليها كيفاش تجي، وان شاء الله يا ربي تطلع كيف ما في فكري، voilà. هذه البنات خذيتها هذه rangement pour évier، هذه ب6500. بصراحة فكرتها عجبتني على الاخر، وان شاء الله تطلع pratique. هذه ب6500. وخذيت ايضا les petits tableaux هذوما صغيرونات. ما تضحكوش عليا، راني تافهه ونحب التفاهة برشا. هذوما البنات des petits tableaux. ما نحكي لكم، عندي نباتات حطيتهم في الدروج وفي السطح، وساعات والله ندخل بعضي، هذه شنية هذه شنية، ننسى كما نحل هذيك الكاميرا نتاع جوجل ونرجع نشوفها شنو هي. الحصيلة جتني الفكرة كي شفتهم. هذه البنات des petits tableaux تكتبي فيها اسم النبتة وتحطيها على ال pot نتاعك، voilà. بالطريقة هذه تبقي ديما تعرفي شنو النباتات اللي عندك، voilà. بصراحة عجبتني على الاخر وحسيتها حاجة pratique، وراهي ساهله ساهله على الاخر فكرتها. شو كيف حاطين مساك وملصقين فيها لوحة صغيرونه ودهنينها باللكحه. فكرتها بسيطة وسهلة على الاخر، اما بصراحة عجبوني. tableau d'affichage هذه فيها قداه؟ ستة، واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، أي ستة، ستة tableaux d'affichage. هذوما الستة ب5900، voilà. نحط لكم زاد الصورة عليهم باش تشوفوا مزيانهم، voilà. donc مازالوا اخر حاجتين، هما خذيتهم عندهم نفس الفكره. خذيت الكاس هذايا البنات، عجبني على الاخر. هذايا c'est un coup de cœur، ملي شفته ça y est يلزمني ناخذه. نوريهولكم، شوفوه في الصورة كيفاش، نوريهولكم في الحقيقة. هذا هو الكاس بلار، bien sûr البلار زاد الثقيل، مش هكا البلار الخفيف اللي فيه ساعة يتكسر. ومعاها القطعة هذه en cuir، هذه تركب في الكاس هذه باش لو كان صبيتو فيه حاجة سخونة ما تحرقش ايدكم، voilà. الغطاء عجبني، الغطاء انه محكم بالباهي، والحاجة اللي عجبتني انه الثقب هذايا اللي تحطوا فيه ال paille. انه من بعد ما تستعملوه وتنحوا ال paille تنجموا انه تسكروها. Voilà، خذيت برشا كيسان قبل، نفس الفكرة كيف كيف هكا بال paille وباللار، ولكن الحاجة اللي ما كانتش تعجبني انه الثقب هذايا اللي ندخل فيه ال paille يبقى ديما عريان. فما بصراحة ما عجبتنيش الفكرة انه تنجم اي poussière والا اي حشرة ولا اي حاجة تنجم تدخل. Voilà، هذايا الحاجة اللي عجبتني انه النقبه هذيا voilà تتغطى، معناها لو كان استعملتوا ال paille تحلوها، لو كان كملتوا تغطوها. بصراحة عجبني على الاخر على الاخر على الاخر. هذايا البنات خذيته ب17 دينار و900. Voilà، ها هو في التصويره، شوفوا بالباهي. بصراحة هذايا c'est un coup de cœur، خاطر حتى ال qualité نتاعها، هذاك البلار المتين على الاخر. هذايا البنات خذيته الخويا. وكيف كيف خذيت كاس اخر بنفس الفكره، ولكن هذايا خذيته ليا. Voilà، شوفوا محلاه، شوفوا مزينه، مكتوب عليه hello ومصور فيه هذيك ال flamant rose. بصراحة عجبني على الاخر وكبير. كيف كيف حتى هو نفس الفكرة، الغطاء نتاعها متين على الاخر كيف ما تشوفوا، فيه هدايا البلاستيك هذايا يشد بالباهي. Voilà، وحتى هو زاد نفس الفكرة. Voilà، هدايا ال paille نتاعها تدخلوا وبعد ما تكملوا تشربوا donc تسكروا النقبة باش ما يدخل حتى شيء. هذايا البنات خذيته ب6900، 450 مليلتر، يرفع 450 مليلتر. بصراحة عجبوني على الاخر الزوز. هذايا خذيته ليا في الاول، ومن بعد حسيت اللي خويا ممكن يفكهولي، donc هذاك علاش خذيت لحتى هو واحدة من النوع هذايا. Voilà، كملنا. Voilà، donc هذه هي الحاجات اللي خذيتها من مغازة قمر. تو نخلي لكم الرابط نتاع الفيسبوك نتاعهم لوطا في ال barre de description، ما تنسوش انكم تعملوا عليهم طله. لو كان حاجة من الحاجات هذه عجبتكم donc تنجموا تطلبوها directement، يوصلوا الباب الدار معناها للولايات الكل. ان شاء الله يكونوا عجبوكم. اكتبوا لي في خانه التعليقات شنية اكثر حاجة عجبتكم، ولو كان جربتوا حاجة منهم زاد اكتبوا لي، ولو كان خذيتوا منهم اي حاجة اخرى وتنصحوني بها زاد كيف كيف اكتبوا لي في خانه التعليقات. خلينا نتشاركوا مع بعضنا الاشياء اللي نجموا نستفادوا منها مع بعضنا. توا donc حبيباتي ما تبقى كان باش نخليكم في رعاية الرحمن. ردوا بالكم على ارواحكم، وان شاء الله نشوفكم المرة الجاية في فيديو جديده. بالسلامه.